السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اليوم سنتعلم أسماء الأعضاء الداخلية باللغة الأردية مع النطق الصحيح ومقابلها باللغة العربية. وفي مقطع سابق نحن أخذنا أسماء الأعضاء الظاهرية مع ترجمتها باللغة العربية، ومعها أخذنا بعض الجمل متعلقة بهذه الأسماء، فإن ما شاهدتم ذاك المقطع فيمكنكم أن تشاهدوه بعد مشاهدة هذا المقطع. فهيا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. أعضاء الجسم الداخلية: دل، قلب، جگر، کبد. پھیپھڑے، رئتانی. معدہ، المعدہ. آنتے، امعاء. دماغ. ہڈی، عظم. ڈھانچہ، الہیکل العظمی. خون، دم. گردہ، کلیۃ. مثانہ، مثانۃ. پتہ، مرارۃ. چربی، دہون. گوشت، لحم. پٹھا، عضلۃ. ریڑھ کی ہڈی، العمود الفقری. پسلی، ضلع. دل کی دھڑکن، دقات القلب. جوڑ، مفصل. هذه بعض المفردات عن أعضاء الجسم الداخلية. الآن سنكون بعض الجمل متعلقة بهذه الأسماء. الجمل الأردية: میرے پیٹ میں درد ہے. فی بطنی الم. میرا دل دھڑک رہا ہے. ینبض قلبی. اس کے پھیپھڑے صاف ہیں. رئتاہ نظیفتان. اس کا جوڑ ٹوٹ گیا. انکسر مفصلہ. اس کی دھڑکنیں تیز ہیں. دقاتہ سریعہ. الآن دوركم. كونوا جملة واحدة واكتبوا في التعليق مستعملا فيها هذه الأسماء. أرجو أنكم فهمتم هذا الدرس جيدا. إن كان لديكم أي سؤال يمكنكم أن تسألوني في التعليق. وفي النهاية جعلت لكم اختبار تجريبي لما أخذنا في هذا المقطع. السؤال الأول: ما معنى دل بالعربية؟ الدماغ، الكلية، القلب. اكتبوا في التعليق. الجواب: القلب. السؤال الثاني: ما معنى الكلية بالأردية؟ سر، گردہ، آنت. الجواب الصحيح: گردہ. السؤال الثالث: ما هذا بالأردية؟ گوشت، چربی، پٹھا. الجواب الصحيح: گوشت. شكرا لكم على مشاهدة المقطع، وأرجو أن تقوموا بالإعجاب والاشتراك والتعليق والنشر. واكتبوا في التعليق ما هي المفردات التي أذكرها في المقطع القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.